بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. क्या خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. سبحان الله
سبحان الله سبحان الله فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. سبحان الله سبحان الله سبحان الله والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ألم يجدك يتيما سبحان الله سبحان الله سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله مولانا العظيم. سبحان الله. नाराए तकबीर. हाथ बुलंद करके